السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم موسيقى سامتين. كيما شفنا لا ديرنيير فوا بالنسبة ليكزارسيس اللي كنت عطيتكم بور لا رياليزاسيون ديال لو موديل conceptuel de données. غادي يجاوني bien sûr des questions من عند les élèves. أول حاجة شفنا في ليكزارسيس نعاودو نقراو ensemble. Donc, une banque désire posséder un SGBD, un système de gestion de base de données, pour suivre ses clients. يعني بغاو يديروا واحد لو سيستيم باش يجيريو اشنو لا باز دو دوني ديال لي كليون ديالو. دونك هنا pour suivre ses clients. لاحظوا معايا سي كليون كندوي على بزاف ديال الناس. هاد لي كليون بويسكو هما بزاف، يعني يقدر يكون كليان واحد، ويقدر يكونوا جوج، ويقدر يكونوا ثلاثة، ويقدروا يكونوا ان كليون. ان ما معروفاش، 500 60 7000 الله اعلم. المهم ما بين واحد حتى الان، ويقدروا يكونوا حتى زيرو. المهم دابا نشوفوا. ولكن بويسكو كنقولوا كليون يعني لا بونك كتقول كليون يعني راه كاين، يعني راه المينيموم واحد سي ان كليون. حيت الا ما كانش كليان غنسميو نجار، نسميو حمد، نسميو شي حاجه اخرى. كما كنقولوا كليان دونك راه كاين، دونك مينيموم واحد. داكوغ دونك سي كليون. هاد الكليان معرف بالاسم ديالو، رقم الحساب ديالو، بالكنيه ديالو، بالتليفون ديالو. ولكن بيان سور خصنا بويسكو هما بزاف ديال الكليان خصنا ايدونتيفيو كل واحد فيهم. دونك هنا غتكون كليون بالنسبه ليا اون اونتيتي. D'accord, اش غتكون une entité. Voilà. قال لك après il désire ainsi stocker les coordonnées de chaque client, le nom, le prénom, adresse. يعني بغاو يعرفوا كل كليان المعلومات اللي كتعلق به. دونك هاد الكليان بيان سور هاد الكليان اش كيدير في البنكه؟ اشنو كي عندك اشنو هي العلاقه اللي باش كنعرف انا كل كليان بانه تابع للبنكه؟ هي الكونت ديالو. الا قلتي لي عندك كونت دونك انت راك كليان ديال البنكه. قلتي لي عندي كونت في التجاري دونك انت راك كليان ديال التجاري. قلتي عندك كونت في سوسيتي جينيرال دونك انت راك كليان ديال سوسيتي جينيرال. دونك هنا كونت. وبويسكو باغي نعرف انايا لي كليون كل واحد بوحدو، دونك اوتوماتيكمون لي كونت ديالهم راه كل واحد بوحدو، كل الكونت ديالو. هاد الكونت واش نفس لي زانفورماسيون؟ لا، كل كونت واش فيه؟ هذا عنده 5 المليون، هذا عنده 2 دراهم، هذا كيتسالو، هذا كله. دونك خصني حتى لي كونت تا هما نجيريهم. دونك وبالتالي فان لي كونت تا هما كيشكلوا لي اشنا هما دي زونتيتي dont elles disposent ainsi que leur solde, sachant par ailleurs que certains comptes ont plusieurs bénéficiaires. يعني بغا يقول لك هنا واحد النقطة، قال لك les comptes dont elles disposent، يعني هاد لي كونت ديال هادوك لي كليون ainsi que leur solde، يعني واشنو عندهم في السولد. داكور دونك انا عندي واحد لا غولاسيون ما بين لي كليون وما بين لي كونت. sachant par ailleurs que certains comptes ont plusieurs bénéficiaires. très bien. يعني هنا بينيفيسيير على من كترجع على لي كليون. داكور يعني بحال قلنا واحد لو كونت بغا يوضحوا لينا هنا في لو تيكست بانه هذاك الكونت راه يقدر يكون مولاه واحد ولا جوج الناس ولا ثلاثة ولا أربعة. تقدر تكون مثلا شركة ولا شي حاجة كونت ديال الشركة وكيبينيفيسيو منه بلوزيور كليون. داكور. Après قال لك on stockera également les opérations relatives à ces comptes, le retrait, le dépôt avec leur date et le montant. قال لك بغينا نستوكيو لي زوبيراسيون، يعني عندي اوبيراسيون واحد، اوبيراسيون جوج، اوبيراسيون ثلاثة، اوبيراسيون ربعة، وغاديين لي زوبيراسيون. داكور. وكل اوبيراسيون محدده بواحد الحاجه، يعني لو روتري امتى دار، لا دات اي لو مونطون. داكور. تري بيان. دونك هنا مساله واضحه. عندي كليان، ياك ملي كنقول عندي كليان
عندي مثلا كليان تابع للبنكة ياك، وعندي لو كونت تا هو كاين مع البنكة. واشنو كيدير الكليان في هاد البنكة من غير لي كونت هما لي زوبيراسيون. دونك لوبيراسيون هي باش كتعلق لوبيراسيون فين كدوز في الكونت، حيت هنا شكون اللي باغي يجيري؟ هنا البنكة اللي باغا تجيري اش باغا تجيري لي كليون، هي باغا تجيري البنكة غير لي كليون. وهاد لي كليون كيفاش غتجيريهم اترافير هداك الشيء ديالهم. يعني مثال بسيط، انت مثلا مول الحانوت ياك، وعندك السلعة، وجا عندك كليان وقال ليك بغيت نشري من عندك مثلا السلعة الفلانية. انت كمول الحانوت اش محتاج تجيري؟ انت غتعرف تشد الفلوس من عند الكليان ياك، حيت غتخلص من عنده. ولكن اشنو باغي تجيري؟ غادي تجيري السلعة اللي غادي تبيع ليه، وشني لوبيراسيون اللي غدير عليه. داكور؟ ملي انت كتجي دير حسابك في راس الشهر اش كتقول ها شحال بعت ديال السلعة، ها شحال مثلا درت ديال لي زوبيراسيون، مثلا هاد بعت الزبده من هنا، بعت هادي من هنا، هادي نقصتها من هنا، هادي درتها من هنا. دونك هنا كدوي على الحاجه اللي كتخصك. دونك انا بالنسبه لي انا سي لا بانك كي ديزير بوسيدي ان اس جي بي دي، سي با لو كليون. باغ كونطخ الا كنت مثلا هنا لو كونتكست كيحكم هنا، سي اون ميثود داناليز. الا كان مثلا لو كليون هو اللي كيديزيري يجيري مثلا واحد لا باز دو دوني ديال لي زوبيراسيون ديالو، هنا غتكون عندي العلاقه ديال الكليان مع لوبيراسيون. بار كونطر حنا عندنا باش كتعرف اشنا هي لونطري ديالي هي لو كليون، من مورا الكليون مباشره واش تقدر تكون اوبيراسيون؟ لا. علاش؟ لانه بالنسبه للبنكه غادي تجيري الكونت، عاد من خلال الكونت غدير فيه اوبيراسيون. واش الا كان الكونت خاوي واش نقدر ندير فيه شي اوبيراسيون؟ وي نقدر ناليمونطي فيه فلوس ولا شي حاجه. دونك هنا متفقين. دونك بالنسبه ليا لو كونت هو اول حاجه غتجيري لا بنك. داكور؟ هذاك الكونت هو اللي غادي دير فيه، بحال قلنا هو مثلا السلعه غادي تبيع لك الدقيق، هي تقول لك شحال بغيتي كيلو ديال الدقيق، انا غنبيع لك هي بحال قلنا خانشه ديال الفلوس، انا غنسلفك هي كيلو ديال الدقيق مثلا، غنقص لك بغيتي رابعه، بغيتي هادي داكور. غير هنا لاحظ معايا هنا هو مول الحانوت هو اللي كيجيري اش باغي يجيري السلعه ديالو، ماشي غادي يقول لي غادي يجيري ليا حقه. الكليان غيدير الكناش غيقيد فلان الكليان فلاني اش عنده. دونك هنا سي لو ميم برينسيپ. دونك اون ستوكرا ايغالمون لي زوبيراسيون داكور. اجي نرجعو دابا نشوفو لا سوليسيون. تري بيان، هذه هي لا سوليسيون ديال ليكزارسيس ديالي. داكور. دونك لو بوين دونطري باش نقدروا ندويو على لو كونت ولي زوبيراسيون ياك، خصنا ندويو البنكه خصها تدوي على الكليان اللي هي لونطري. داكور. دونك لونطري بالنسبه ليا هي الكليان كيجي كيوقف في الباب ديال الحانوت، هذه هي اول حاجه. دونك لي كارديناليتي اللي عندي واحد ولا ان. اش كنقصد بواحد ولا ان؟ اللي هما هنايا من خلال الاسئله ديالكم هادو واحد ولا ان. يعني حاولوا تقراو ولا حاولوا تشوفوا الفيديو. دونك عندي واحد ولا ان. واحد سي لا كارديناليتي مينيمال، يعني اقل ما يمكن يكون في هاد البنكه. اشنا هو كليان واحد، بويسكو كنقول كليان دونك عندي كليان. دونك نقراو هاد لو تيكست نانتربريتيو هاد لا غولاسيون. دونك كليون، donc pour chaque client il a
uniquement, et là, au minimum, il bénéficie d'un compte. D'accord? Donc, un client, obligatoirement, puisque c'est un client, il doit bénéficier d'un compte. Le client خاصو أقل حاجة. دونك هاد واحد ولا ان ياك اش كتساوي ليا كونت. مفاهمين؟ دونك كليون ديما هاد لا غولاسيون اللي عندكم هنا، هاد لي كارديناليتي كيعنيو ليا كونت. يعني انا كنقول ان كونت في المينيموم و ان كونت في الماكسيموم. دونك هنا المينيموم هي واحد والماكسيموم هي ان. دونك هاد لو كليون il بينيفيسي القليله. اشنا هي القليله؟ هي ان كونت، حيت ما غنسميش انا اصلا كليان الا ما كانش عنده البينيفيسي با دو كونت. دونك بالنسبه لي جاي سيكوريتي ولا شي حاجه. دونك بالنسبه لي انا واحد هو لا كارديناليتي مينيمال. داكور؟ يعني خاص يكون عنده على الاقل كونت عاد نسميه انا كليان. وفي نفس الوقت هاد الكليان يقدر يكون عنده اشنو؟ يقدر يكون عنده بلوزيور كونت ديالو، كونت عاوتاني كونت خور داير فيه ليبارن، داير كونت مثلا انترناسيونال ولا شي حاجه. داكور؟ دونك هنا ان كليون بوسيد القليله قلنا ان كونت، او لا يقدر يكونوا عنده بزاف ديال لي كونت. دونك انا هنا باغي نجيري العلاقه ديال الكليان مع لي كونت. هاد لو كونت لاحظوا عندي هنا واحد العلاقه اخرى من هاد الجهه اللي غادا في الاتجاه ديال الكليان، بويسكو انا غنقرا دابا بالمقلوب. ان كونت يعني لي كونت، يعني القليله خاص يكون عند ان كليون مينيموم، او لا يكون عند بليزيور كليون. داكور؟ اللي يجي عندنا في لو تكست ها هي. دونك sachant par ailleurs que certains comptes ont plusieurs bénéficiaires. Le bénéficiaire هو الكليان، هو اللي كيستافد من هاد لو. دونك كونت الان حتى الان يعني على الاقل عنده كليان ديالو. ما يمكنش انا البنكه غتجي تكريي ليا واحد لو كونت بلا ما يكون عنده الكليان ديالو. دونك بز مني خاص يكون عنده الكليان على الاقل الكليان ديالو. داكور؟ يعني ماشي الكونت غيكون هكاك. داكور؟ اولا الماكسيموم يعني اشنا هو يقدر يكون عند بليزيور كليون. داكور؟ دونك هذه هي المساله الثانيه. دابا عرفت العلاقه ما بين لو كليون وما بين لي كونت. دونك في لو سونس الاول كنقولوا بانه ان كليون il bénéficie de un. Donc client bénéficie de un ou plusieurs comptes. Un compte est bénéficié par, ديما في le sens inverse كتقولوا et le verbe وكديروا حداها par, et le verbe par est bénéficié par un minimum de clients qui est 1 égale à 1 ou plusieurs clients. La même chose. Donc d'abord غنشوفوا العلاقه ديال لو كونت معاش، نشوفوا العلاقه ديال لو كونت مع لوبيراسيون. دونك بالنسبه لو كونت مع l'opération, donc un compte ou là plusieurs comptes donc concerne zéro opération ou n opération. يعني هاد الكونت في علاقته مع لي زوبيراسيون يقدر هاد الكونت ندير فيه اوبيراسيون، ولا نقدر ندير فيه جوج ديال لي زوبيراسيون ولا ثلاثه ديال لي زوبيراسيون، ولا كل شهر كيفيرسيو ليا فيه دونك ان اوبيراسيون، او لا غير نهار صاوبتو خليتو هكاك دونك ما عمري درت فيه شي اوبيراسيون. يعني لو مينيموم سي زيرو، يعني نقدر نكون ما داير فيه حتى شي اوبيراسيون، ولكن راه مولاه واحد مثلا ولا بليزيور. داكور؟ Par contre, une opération est concernée par le compte et un seul compte.
واش نقدر ندير واحد لوبيراسيون عندها ايدونتيفيون. واش انا بغيت نخلص مثلا واحد الورقه ديال الضوء، غادي نمشي نخلص، كنخلص ورقه ديالي، يعني هذيك كيعطيوك واحد النيميرو ديال لوبيراسيون، يعني ديك لوبيراسيون راه فيها اش درتي اش درتي اش درتي، يعني بحال النيميرو د لاكارت ناسيونال. كتعلق باش كتعلق بواحد الكونط، يعني كدير من هذا الكونط مثلا كدير فيه لو فيرسمون ولا كتيري فلوس. ما تقدرش انت غتيري فلوس اليوم في هذا لو كونط وغدا يقول لك لا ديك لوبيراسيون اللي درتي ديال باش تيريتي الفلوس راه درتيها في الكونط ديال احمد ولا ديال حسن ولا لا، كديرها في الكونط اللي انت درتي فيه لوباس. يعني ما يمكنش هاد لوبيراسيون دوز في شي بلاصه اخرى يعني من غير هاد لو كونط اللي درتي. علاش؟ لان هاد لوبيراسيون معرفه بواحد لادات، راه ما يمكنش انت في لادات الفلانيه غدير مثلا بليزيور اوبيراسيون بنفس المونطون بنفس التيب بنفس ليدي بليزيور كونط، يعني حيت كان عندك ايدي اوبيراسيون سي اوبيراسيون اونيك، يعني اوبيراسيون. يعني هاد لوبيراسيون تقدر تكون اي كونسيرني بار ان اي اونيك كونط، داكور فوالا. ولكن لو كونط نقدر ندير فيه زيرو حتى ان اوبيراسيون. بيان سور من مورا ملي كنحدد لي زونتيتي وكنحدد لي كارديناليتي ديالي وكنحدد لي زاسوسياسيون ديالي، المهم نقدر نخليه الاخر ولا في الاول على حساب كل واش كيبغي يدير. دونك عندي هنا كندير ديما كليون نيميرو كليون، كونت هي نيميرو دو كونت او لا هما سماوه هنا كود. دونك ديما عندي ان ايدونتيفيون يونيك، ولكن هنا يعني باش كنحدد لونيسيتي ديال ديك الحاجه اللي عندي، يعني باش نعرف، لانه لما كانش يونيك ما عندي ما نجيري فيه. داكور بحال كنبيع في السلعه عاديه، ما كنبيع الزينه مثلا ما عارفش الكود ديال كل حاجه، لا هنا باسكو جو جير دي كونط و لي سونسيبل. دونك هنا لانفورماسيون الي امبورطونت. دونك غادي نجي هنا، هذا هي لا سوليسيون ديال ليكزيرسيس ديالنا، داكور. دونك بغيت ندوز لكم هنايا الام ال دي والام سي دي، داكور، ولكن كنفضل باش ما تساتوراوش، داكور. حاولوا تخدموا هاد ليكزيرسيس اولا تشوفوا مثلا هاد ليكزامبل هذا عاودوا خدموه، واللي عنده شي سؤال بيان سور ناقشوا هاد ليكزيرسيس باش نحاولوا نفهموه مزيان، حيت الا فهمتوا هاد المساله هنا عندكم تقريبا 3 ديال لي زونتيتي. راه كاين تقريبا كونوا متاكدين بانه مثلا الشركه ديال جوجل لا باز دو دوني ديالي عرفتي شحال فيها ديال لي طابل، راه دي سونتين اولا دي ميليي ديال لي طابل اللي كاينين فيها، وكلهم فيهم دي غولاسيون مصاوبين بحال هكا. لي سيت ويب اي حاجه تخيلتوها في بالكم انفورماتيزي كتدخلوا ليها سيت ولا ما نعرفها شنو ولا شي حاجه ولا يوتيوب ولا اي حاجه عندها اون باز دو دوني. هاد لا باز دو دوني كلها مصاوبه اناليزيا مصاوبين لي شيما ديالها بهاد لا فاصون هادي، داكور. دونك حاولوا تاناليزيو هاد ليكزيرسيس وتحاولوا ماشي بالضروره تجيبوه صحيح، ولكن ديروا اون اناليز في دماغكم علاش درنا هادي ما درناش هادي، علاش درنا هكا درنا هكا، حاولوا تشوفوا هادشي. دونك كان معكم استاذكم حسام الدين، نتمنى لكم التوفيق، ولا عنده شي سؤال ولا شي حاجه يسول مرحبا، داكور. بالتوفيق، مع السلامه.